كيفكن؟ معكن إبراهيم نعمة من بيروت عم بحكيكن. اليوم حكون أنا وزميلتي لطيفة عم نستضيفكن ندير الحلقة. بس قبل ما نبلش، افتكر بعد في عالم عم تنضم لإلنا. بس إذا فيكن تتأكدوا إنه الميكروفون تبعكن على ميوت كرمال ما تشوش علينا أصوات خارجية. اليوم هي الحلقة الثالثة من ساعة خضراء، يلي هي جلسات حوارية أسبوعية عم يستضيفها معهد جوتة بفلسطين. بتبحث هالحلقات بمواضيع لها علاقة بالتنمية المستدامة والبيئة المستدامة، وكل حلقة حوارية عم تكون عم بتغطي حقل معين. بلشنا من أسبوعين بالطاقة البديلة، هديك الجمعة كنا عم نحكي عن البناء، واليوم عم نحكي عن الطعام. وفي معنا ثلاث ضيوف. عمر تستل، أهلا وسهلا فيك. أستاذ جغرافيا مهتم بالزراعة البديلة أو الزراعة المستديمة. في معنا نجلة عبد اللطيف، يلي هي ناشطة وصاحبة مبادرة صفر نفايات، يلي حتخبرنا عنها بسياق الحلقة. وثالثا كمان سامي تميمي، أهلا وسهلا فيك، من إيطاليا عم تحكينا اليوم. بس كمان نحن وناطرين نبلش، إذا فيكم تكتبوا بالشات من وين عم تحكونا، من أي بلد أو من أي مدينة، هيك بنعرف من وين جايين، ناخد فكرة عن مين، من وين منضمين لنا. لطيفة. مساء الخير وأهلا وسهلا بالجميع. بيسعدنا جدا جدا وجودكم اليوم المساء معنا. إبراهيم قدم ملخص بسيط عن جلسة اليوم. طبعا إحنا قبل ما كل محاضر يلقي محاضرته رايحين نعرفكم عليهم. كمان بنرحب جدا جدا في حال انتوا حبيتوا تشغلوا الكاميرات. حلو دائما الواحد يشوف مين اللي بيكون موجود. مسار جلستنا اليوم بعد انتهاء المحاضرات الثلاثة راح نرحب بأسئلتكم. فيكم تسألوا مباشرة أثناء إلقاء المحاضرة، تسألوا سؤالكم على الشات تكتبوه، أو إذا بتحبوا توفروا سؤالكم للحلقة النقاشية اللي بعد ما يلقوا ضيوفنا محاضراتهم، أهلا وسهلا فيكم. فيه كل واحد فيكم يلقي بصوته السؤال، لكن اللي بحب كمان يكتب السؤال سواء بالفصحى أو العامية إحنا حاضرين وموجودين هون. قبل ما نبلش بالحلقة وضيفنا الأول عمر، بنحب كمان نذكركم ونرحب فيكم للجلسة القادمة اللي هي يوم الثلاثاء القادم، اللي راح تكون عبارة عن المواد، مثلا المواد الأولية، المواد بشكل عام ودورها في البيئة. فطبعا للي بده يشترك معنا في الجلسة القادمة أهلا وسهلا فيه. ونفس نظام الجلسات القادمة راح يكون الدعوة موجودة على صفحة معهد جوتة رام الله على الفيسبوك، وراح يكون اللينك. كمان جلسة اليوم راح يتم تسجيلها وإنزالها بعدين في قناة اليوتيوب اللي لمعهد جوتة رام الله. اللينك لقناة اليوتيوب راح نتلقوه على صفحة معهد جوتة على الفيسبوك. فشكرا لكم. الكلمة لك إبراهيم علشان عمر يبلش. تفضل إبراهيم. بتحبي لطيفة تعرفي عن عمر؟ أوكي، معناته إذا نبدأ. شكرا كثير إبراهيم. إذا نبدأ بضيفنا الأول، جار لإلنا، كوننا إحنا معهد جوتة هون في مركزه في رام الله. عمر مسيح تستل، فلسطيني، كمان له جنسية، أتوقع إنه دارس كمان في أمريكا، معيد في جامعة بير زيت، يعني بيكون بالتدريس هناك.
جامعة بيرزيت اللي هون في بلدة بيرزيت في فلسطين. عمر هو باحث في النباتات البرية وكمان في المشهد الطبيعي. راح تكون كلمته نوعا ما تركيز على فلسطين. ألف عمر عدة مقالات علمية، وحرر كمان، وهذا الشيء جدا جدا رائع، انه هو حرر اول دليل نباتات البرية الغذائية في فلسطين. يعني كتاب جدا جدا قيم واشتغل عليه كثير، وكل الاحترام لك عمر، ويعطيك ألف عافية على هذا المجهود. شكرا لوجودك معنا اليوم، شكرا لوقتك كثير، وشكرا انك راح تشاركنا في المعلومات اللي انت اخذت سنين وانت تتعلمها وتيجي تعطينا اياها اليوم، واحنا جاهزين في بيوتنا نستقبل هاي المعلومات. تفضل عمر، الكلمة لك. شكرا لك لطيفة على التقديم. سعيد جدا أكون معاكم هون من رام الله. رح أحاول أشارك بطريقة غير رسمية شوي، إنه ما تكون بشكل محاضرة. أنا بكفيني محاضرات جامعية، فبدي أحاول بطريقة سلسة أكثر إنه نشارك معاكم بعض الأفكار. بدي أعمل شير سكرين حالياً. واضحة الصورة عندكم؟ يمكن واضحة عمر. تمام. تفضل. الفكرة هون هي إعادة البرية، إعادة برية الزراعة، rewilding agriculture. ورح نحاول هيك نعطيكم ب 15 دقيقة فكرة عن 200,000 سنة من تاريخ البشرية. فرح أحاول تمام نمشي بسرعة. أوكي. فالسياق الجيولوجي للجغرافيا، أنا طبعاً بدي أبلش مع أهم إشي عندي اللي هو الزعتر. هذا زعتر أنا بسويه جديد، تعلمت أعمله، ولفت انتباهي قبل سنتين تقريباً إنه ما عدا السمسم كل مكونات الزعتر هي برية. الزعتر هو بالأصل بري. الزعتمان أو الزعتر الرومي اللي بيخلطوه الناس هو بري. السماء بري، وأحيانا الناس بيخلطوا معه قمح، وهذا طبعا زراعي، والسمسم زراعي، ولكن الأساس هون هو بري. تمام. وطبعا رح نيجي لموضوع الفرق بين الزراعي والبري لاحقا. اللي بنت فلسطين هي غابات، مش زراعة. طبعا الزراعة أجت على حساب الغابات. فلسطين هي متنوعة جدا بالأشجار، في بقايا قليلة جدا من الغطاء النباتي الأصلي هذا اللي كان موجود هون لمئات الألوفات السنين، لملايين السنين موجود بفلسطين. الشجرتين هدول اللي بتشوفكم أمامكم هي شجرة البلوط وشجرة البطم، هم اللي بنوا تربة فلسطين. هلأ طبعاً هذا الحكي احنا عايشين اليوم هيك على سطح الأرض، ولكن تحتنا في 4.6 مليار سنة من التاريخ الجيولوجي. وطبعا الإنسان بيكون جزء ضئيل جدا من هذا التاريخ. في رسمة تانية بحبها كمان بستعملها عادة كمان مع الطلاب، بس هي بتشير بالآخر هون لهيك
زمان لا يعقل، انه 4.5 مليار سنه شيء امر غير صعب استيعابه الرقم. طبعا الانسان بيجي في اخر نهايه الحفله طبعا هون بتاريخ طويل جدا من التطور. اوكي، فاحنا دورنا ضئيل. هلا هذا كله اختلف مع الزراعة. فالثورة الأولى هون هي كانت الزراعية، تدجين النباتات، تحويلهم من شيء بري لشيء زراعي، يعني التحكم فيهم بطريقة أو بأخرى، تحديداً بزراعتهم. والأداء هون الأساسي الإحراث هو بموت بقتل الغطاء النباتي عشان نسيطر على المكان، عشان نزرع صنف واحد. هلا في طبعا ايجابيات كثير، انه اصبح ممكن انه نغذي كميات او اعداد هائله من البشر من جانب اخر طبعا عم ندمر الاساس البيئي الجيولوجي لهذا الغذاء بنفس الوقت عن طريق الاحراث والانجراف. فهي الصورة صورتها قدر الله. هي النبتة ممكن حدا يعرفها، هذا بشهر 3 أو ب4 بتنور نيسان، عادة بتنور هاي النبتة وبتعطي حب. هاي نبتة الحمص البرية. هاي النبتة اللي كانت تطلع في الصخور بفلسطين وتركيا وسوريا، هي مركزها في تركيا اليوم، ولكن النبتة هاي كانت منتشرة في كل بلاد الشام، وحولناها من نبتة برية لنبتة زراعية. هاي كمان صورتها بنفس الوقت، هي بتنور في نفس الوقت. عندها مشروع صغير لتجميع هاي البذور، لأنها هي مهددة جدا لعدة أسباب ممكن نرجع لها. فهاي نبتة العدس البرية، وفلسطين موطن العدس الأساسي. هلا إذا بتفكروا فيها ملايين حول العالم، إذا مش مليارات من الناس بيعيشوا على هذا الصنف، اللي هي نبتة هيك ناعمة جدا بتطلع بين الصخور في فلسطين. يعني ملايين في الهند مثلا عايشين بشكل أساسي على هذا النبات. تمام. هلا شو عملنا احنا البشر عشان نوضح الصورة شوي؟ احنا عبر 10,000 سنة حولنا النبات البري لنبات زراعي عن طريق دائما اختيار الصنف الافضل. يعني اذا في عندك حقل دائما بتختار الافضل الاكبر اللي طعمه لطيف اكثر، وبتخلي البذور للسنة الجاي. عبر ألوفات السنين حولنا البري للزراعي. فهون في مثال من باحثة فرنسية بتشتغل على مشروع مهم جدا، اللي هو إعادة اكتشاف الأصناف البرية للموز، لأنه عمليا الموز أهم قطاع زراعيا، أهم فاكهة بالعالم، قطاع بسوى مليارات طبعا، وعمليا واقف على صنف واحد اللي ممكن كثير يعني ينقرض لهالدرجة هش انه مرض واحد ممكن يأثر عليه. ففي مشروع انه لإعادة اكتشاف الأصناف البرية. فعلى اليمين الموز البري، وإذا بتلاحظوا أصغر أكيد نسبة البذر أكبر من الفاكهة. فكيف حولنا احنا البشر عن طريق بحث طويل من الصنف الزراعي البري للصنف الزراعي. فهون طبعا المنطقة تبعتنا مشهورة، هذا من كتاب مشهور لزهاري، اللي هي بتعطي فكرة انه في نوعين قمح، شعير، حمص، عدس، بازيلا وكرسنة، اللي هم كلهم أصناف أساسية حول العالم اليوم، موطنهم بهاي المنطقة. هذا طبعا الخارطة هي مبنية على مواقع أثرية مهمة جدا
لقوا الآثار نفسها. تمام. ففي طرق بعلم الآثار لتحديد نوع النبات الموجود اللي ممكن عمره 10,000 سنة. هلا الزراعة طبعا اتطورت عبر هاي 10,000 سنة. هاي صورة من حقل أصدقائنا. ممكن ما اطلعتش على البارتيسيبنتس. هلا المشاركين معنا ممكن حدا منهم يكونوا معنا من بلد في سلفيت هون بفلسطين اسمها دير بلوط، وهون عندهم زراعة متنوعة جدا. في أمامكم 3 أصناف، بس بالعادة عندهم إنه ممكن لحد 25 صنف ينزرعوا في نفس المكان بشكل مستمر عبر السنة. هون في فقوس، حمص وقمح. طبعا هذا بيكون بشهر 5 لما بيستوي القمح. هلا الزراعة تطورت، ولكن الزراعة بتمثل فقط 5% من تاريخنا. احنا الهومو سابين موجود 200,000 سنة، اوكي تقريبا. من هذا 200,000 سنة 195,000 ترحال، تجميع، بذور وصيد، وفقط 5% اللي هم 10,000 سنة بالزراعة. فعمليا اللي احنا عايشينه اليوم، الحالة اللي عايشينها اليوم، هي بتشكل نسبة ضئيلة جدا من تاريخنا. فعمليا تقلصت يعني حياتنا بطريقة معينة. التنوع الموجود، التنوع الغذائي الموجود بحياتنا أكثر وأكثر وأكثر. وبعدين مع الزراعة الحديثة، هلا هاي ال 250 سنة تقريبا من الزراعة الحديثة. يعني في ممكن نناقش الرقم هذا، يعني ممكن أبكر أو ممكن بعد، ولكن 250 سنة من الزراعة الحديثة، أو لا آسف، 10,000 سنة من الزراعة موجودة. فقط 2.5% تقريبا منها هي زراعة حديثة اللي هي 250 سنة. فبتشوفوا كيف يعني احنا تاريخنا بري، تمام، مع الزراعة صارت القاعدة صغيرة، ومع الزراعة الحديثة أصبحت القاعدة شعرة. يعني احنا عمليا واقفين على شعرة في كم من صنف: قمح، رز، وبطاطا، وكم من صنف للزيوت اللي احنا، والذرة طبعا اللي احنا عايشين عليهم اليوم، طبعا باستثناءات عديدة حول العالم، بس الأكثرية اليوم عايشين على 4-5 أصناف. هلا السبب الأساسي لتدهور الزراعة برأيي هي التربة أو عدم الاهتمام بالتربة. هاي صورة كمان، كل صوري من منطقة رام الله هون. بتشوفوا طبقة التربة على الطبقة الصخرية الموجودة هون. هي بقايا طبعا الغابات بنوا التربة. ومع الإحراث، يعني إذا بدنا ننتج قمح لازم نحرث. مع الشتاء والأمطار بتنجرف التربة، واحنا بنصفي بجبال عمليا خالية من التربة. فهاي المشكلة الأساسية. عمليا عم ندمر أساس حياتنا اللي هي التربة، مع الزراعة اللي هي التقليدية والزراعة الحديثة. طبعا الزراعة الحديثة قادرة أكثر على التدمير من الزراعة التقليدية، ولكن الإحراث موجود مع الاثنين. هلا فلسطين كانت هيك، تمام. كان فيها أصناف عديدة، وفي محاولات. اليوم بدي أعطيكم بس مثال واحد على عدم الإحراث. احنا بفلسطين وببلاد الشام بشكل عام بنحرث 2 ل 3 مرات بالسنة. وبتشوفوا هون مثلا بهاي الصورة قديش كان في نباتات قبل الإحراث.
هلا ليش ما حرثوا بهاي المنطقه؟ لانه في جدار او في سلسله زي ما بنسميها بفلسطين. سلسله هي بتعمل على حد من الانجراف. في صوره لها هون، هي السلسله بالنص، هاي كمان وحده، طبعا عبر الوفات السنين انبنوا هاي. هلا في برايي حاجه لثوره زراعيه جديده اللي هي اعاده بريه الغذاء. ففي دراسات عديده ممكن نشير لها، بس هون بس بدي اشير لنقطه او نقطتين بوسط الرسمه هاي. في عندنا اصناف عديده، زي مثلا هون الزيتون. اوكي، هلا الزيتون حسب الدراسه هاي اللي هي في جبل الكرمل بتمد 15,000 سنه، بيشوفوا اثار النباتات اللي موجودين في منطقه كانوا ساكنين فيها البشر. الزيتون بيجي فقط باخر 2000 سنه، 3000 ل 2000 سنه. اصناف ثانيه عديده كمان نفس الشيء. الاصناف البريه هي اللي كانوا يعتمدوا عليها الناس. فمثلا هون في عندنا البلوط، فواضح انه البلوط كان يلعب دور اساسي لألوفات السنين عديده اكثر من الاصناف اللي احنا بنعتمد عليها اليوم. باختصار كنا عايشين مع عدد كبير مع النباتات، معتمدين على عدد كبير من النباتات، واصبحنا معتمدين على فقط مجموعه صغيره. هلا لازم ايوه اوكي. فكيف ممكن إن نعيد برية الزراعة؟ هذا هو السؤال. في كثير طرق. طبعا احد الطرق ان هي الحد من الزراعه من الاحراث، وهون بدل الاحراث في قص النباتات في الربيع اللي هي بتحد من الانجراف طبعا، وبتخلي غطاء نباتي موجود دائما. وهي الحركه صغيره في فلسطين حاليا وفي بلاد الشام بشكل عام، ولكن عم تكبر شوي شوي. تمام، ففي محاوله على عدم الإحراث. فهذا شيء مهم جدا، وهذا مثال من فلسطين. هون في مكان اسمه مشجر جذور. هذا مثال آخر من سلفيت صديق عزيز لنا فريد، كمان بطل الإحراث. فهذا بدل على كيف ممكن احنا نحافظ على التربة. هذا مثال من نفس المنطقة على اليمين. هذا طبعا بالربيع بشهر 4 نيسان، في منطقة ما انحرثت ومنطقة انحرثت، وبتشوفوا الفرق بالغطاء النباتي وأهمية الغطاء النباتي للحشرات، للميكروبات، لكل العالم اللي عايش بالتربة هون، زائد كل الحشرات اللي ممكن تلقح وتكون جزء من الطبيعة. إزالة هذا الغطاء النباتي على الشمال بيؤدي إلى دمار عمليا في التربة لصالح المزارع، ولكن أنا برأيي في طريقة إنه ممكن إحنا نلائم الهدفين مع بعض. أوكي. فالشيء الوحيد الأخير اللي حابب أنهي فيه هي مثال لكيف ممكن نعيد تفكير ونبرز دور النباتات البرية في المطبخ الفلسطيني والمطبخ الشامي بشكل عام وحوالين العالم كله. في حركة لتجميع وتوثيق النباتات البرية. هذا الكتاب موجود بشكل مجاني بدون كوبي رايت. احنا مجموعة كبيرة اشتغلنا عليه، صحيح أنا المحرر، ولكن في مجموعة كبيرة من الناس اشتغلوا على هذا الكتاب. بدي أبعت اللينك في الشات إذا في حدا عنده اهتمام ممكن تنزلوا هذا الكتاب بشكل مجاني على الإنترنت.
فأعطينا أمثلة وأسماء محلية لهذه النباتات. حاولنا نوثق التنوع الموجود بالأسامي مش فقط بالنباتات نفسهم. والآن عم نحاول كمان على تجميع بذورهم وإكثار هاي النباتات وتوزيعهم وتشجيع الناس على استعمالهم. طبعا في اشياء شهيره جدا زي ورق اللسان، زي الصوره هاي اللي احنا بفلسطين بنلفه مثل ورق العنب الدوالي. في الزعمطوط كما معروف هون، السايكلامين كمان بلتف زي بالصوره هاي عند صديقتنا امينه كالدوالي. طبعا في العكوب اللي ممكن ينعمل مع اللبن، برضه مشهور جدا، نبات بري. وطبعا بدي انهي مع صديقي انا اليومي العزيز اللي هو الزعتر. مكوناته شبه كلها من النباتات البريه، وطبعا ما في طفل فلسطيني او عربي ممكن ما تربى على الروايه زي ما انا تربيت، انه الزعتر الصبح طبعا بيعطي طاقه، ذكاء، تمام، وقدرات هائله طبعا للطفل. فانا طبعا بآمن بهذا الشيء، فبحب انهي هون، واذا في اي اسئله برحب فيهم. شكرا. شكرا كثير عمر. بصراحة أنت يعني أثرت فضولي لأبعد درجة، لأني أنا بالمناسبة فلاحة ومن منطقة سلفيد، وقرية دير بلوط قرية مجاورة لقريتي، ففي عندي كثير أسئلة بخصوص الإحراق. فيعني أنت فتحت علي باب اليوم، معلومة كثير جديدة. فشكرا كثير لك. الأسئلة طبعا رايحين نسألك إياهم بعدين، بس نيجي لحلقة النقاش. ويسلموا كثير. في كمان الأسئلة اللي تمت كتابتهم في الشات أنا دونتهم وراح أسألهم لعمر في حلقة النقاش. شكرا ويسلموا كثير عمر. وهلا الكلمة لعزيزتنا نجلة هلا بتحكي معاكم من السويد، هي من القدس، وإبراهيم حكى نبذة عنها. هي بلوجرين وناشطة، وبدأت البلوج، وكمان راح تحكي لنا عن الفكرة اللي هي متبعتها والمبادرة اللي هي صفر نفايات، وبتحاول تنشر الوعي في هذا الموضوع. كمان نجلة راح تعطينا أفكار بسيطة لمن يعني بيرغب في الاستفادة والتقليل من النفايات في الحياة اليومية العادية اللي احنا تقريبا يوميا، يعني عفوا، بننزل 3-4 أكياس نفايات في آخر كل نهار. نجلة مش بس بتعطي أفكار، لكن هي كمان بتعيش هاي الفكرة، وبتحاول قدر الإمكان إنها تستغني كليا عن استخدام أي شيء قد يؤدي إلى إنه يكون في نهاية المطاف في كيس نفايات. وراح كمان تحكي لنا عن تجاربها، وفي البلوج تبعها هي كمان بتحكي عن تجاربها، وكمان راح تحكي لنا عن عملها اللي هو حاليا العمل الوظيفي، الشغل اللي هي بتشتغله اللي بيتمحور في هذا المجال. نجلة شكرا كثير لوجودك اليوم معنا، لوقتك، لمعلوماتك، والكلمة لإلك. شكرا كثير لطيفة. أنا اسمي نجلة، عمري 26 سنة وأصلي من القدس. بدي أسوي شير سكرين لحظة شوي. كل حدا شايف؟ تمام. أوكي. قبل ما أبدأ بدي إياكم كلكم تاخدوا لحظة تفكروا إمتى آخر مرة كبيتوا فيها أكل، شو كان وليش.
إهدار الطعام. بالحقيقة إهدار الطعام هو إشي كلنا بنسويه، صار إشي كتير عادي بحياتنا، لدرجة إنه بطلنا نفكر إنه تصرفات معينة بنسويها فعلاً بيعتبروا كهدر. كتير أوقات منكب آخر شقفة هالخبز اللي ضايلة بالكيس، أو آخر الرز اللي ضل بالطنجرة، ما هو أصلاً ما بكفي لوجبة واحدة. اليوم رح أحكي عن هدر الطعام، ليش بيصير، شو المشكلة تبعته، شو تأثيره على البيئة، وشو في تغييرات صغيرة ممكن نسويها بحياتنا عشان نقلل من هدر الطعام. ثلث الأكل اللي عم ننتجه عالمياً عم بنكب. تخيلوا قدامكم بيتزا بتاكلوا ثلثينها وثلث بتكبوه. هذا الثلث اللي بنكب فعلاً بكفي إنه نطعم 2 مليار إنسان. يعني بكلمات تانية بكفي إنه نحل مشكلة الجوع العالمي. هدر الطعام بيعتبر من أكبر المشاكل الموجودة بالعالم، وبنفس الوقت من أسخف المشاكل، لأنه بنفس الوقت اللي إحنا عم نهدر ثلث الأكل، عم في 700 مليون إنسان تقريباً عم بنام جوعان كل يوم. إحنا عم نهدر حالياً 1.6 مليار طن أكل بالسنة. هذا ما يقارب مليار دولار أمريكي كل سنة بس عم بيروح على الفاضي. طيب شو اللي بنكب؟ 40 تقريباً 42% من الخضرة والفواكه اللي بننتجها عم تنكب. 20% من اللحوم اللي بننتجها بالعالم عم تنكب. هذا تقريباً بيسوي يعني 12 مليار حيوان عالمياً عم بنقتل على الفاضي بس من وراء هدر الطعام. وتقريباً 30% من الأسماك اللي عم تنصاد ما عمرهاش توصل موائدنا. عشان نفهم مشكلة هدر الطعام أكتر، مهم إنه نفهم سلسلة التوريد الغذائية، الفود سبلاي تشين. هاي السلسلة بتشرح كل المراحل اللي بتمر فيها طعامنا من المزرعة لحد ما توصل موائدنا. وبوقتنا هاي السلسلة عم بتصير أطول وأطول عشان عم نستورد أكل من كل أنحاء العالم. وبكل مرحلة من مراحل هاي السلسلة عم بيصير في هدر لأسباب مختلفة. وبرضه هاي الأرقام تختلف حسب وين بالعالم إحنا موجودين. فأكبر فرق ممكن نلاحظه بين الدول المتقدمة والدول النامية. نيجي نطلع على الدول المتقدمة، أكترية الهدر بيصير على مستوى البيوت. وهذا طبعاً هدول الأرقام عم بتطبقوا أكتر وأكتر على مجتمعاتنا بالوطن العربي. ليش عم بيصير أكتر الهدر بالبيوت؟ تقريباً 50%. لأنه إحنا كمستهلكين عم نصير حساسين أكتر باللي بناكله، ما منخطط قوائم احتياجاتنا، ما منعتني ببواقي الطعام بشكل سليم، نشتري أكتر من اللي إحنا أصلاً بحاجة له. بنفس الوقت الأكل كل ماله عم برخص، وإحنا كل مالنا عم نصير أغنى، فعم نقدر إنه نتحمل إنه نكب أكل بدون ما يأثر علينا اقتصادياً. وفي نقطة برضه مهمة نحكيها، إنه إحنا كمستهلكين عم نصير منفصلين أكتر من مصدر أكلنا، عم نبعد أكتر وأكتر من المصدر، فبطريقة معينة عم بقل تقديرنا للطعام وعم بقل احترامنا له. نيجي نطلع على الدول النامية، هون تفرق الأرقام. تقريباً 68% من الهدر بيصير بأول السلسلة بمراحل الإنتاج والتجهيز والنقل.
هاد بتطبق برضه على معدل الشرق الأوسط والبلدان العربية. بالشرق الأوسط عم منكب تقريباً 60 مليار دولار بالسنة. 60 مليار دولار. وعلى مستوى فلسطين وغزة 60% من المجموع الكلي من النفايات هي عبارة عن مخلفات عضوية. طيب ليش بيصير الهدر بأول السلسلة؟ بمعظم الأحيان بالدول النامية الفلاحين والمنتجين عندهم نقص، ما عندهم الممارسات الفعالة إنهم يتأقلموا مع تغيرات المناخ اللي عم بتصير وظروف الجو القاسية، فعم بتأدي إنه المنتجات عم لائتلافهم بسرعة كبيرة. في برضه نقص ببنية تحتية سليمة، وفي خلل بشبكات التوزيع وقابلية التبريد والتكنولوجيا لما بننقل بمسافات طويلة. فعشان هيك عم بيصير الهدر بمعظم الأحيان بمستوى المزرعة والنقل. طيب ليش عم منكب أكل؟ زي ما حكيت بالأول، تلت الأكل اللي عم ننتجه عم بنكب، وبنفس الوقت في كارثة جوع وكارثة نقص غذاء عالمية. فهاي مش بس بتصير مشكلة أخلاقية واقتصادية، مشكلة هدر الطعام، بس برضه مشكلة بيئية. ولما نيجي نطلع من منظور أعلى بنلاحظ إنه في كتير عوامل تانية مش دايماً واضحة بشكل مرئي. لما نيجي نطلع على مخلفات الطعام، تخيلوا كل الموارد اللي استعملناها عشان ننتج أكلنا كل يوم. إحنا بحاجة لمي، لأرض، لأسمدة، لطاقة. تخيلوا كل الغابات والأراضي اللي عم تنحرق واللي عم بيتم إخلاءها للزراعة وللمواشي. هاي الغابات هي فعلاً موطن للحيوانات اللي كتير منهم عم بنقرضوا عشان عم بيتم إخلاءها. في برضه أرقام بتخوف كتير إنه كل دقيقة عم بيتم تخلية مساحة ما يقارب 40 ملعب كرة قدم بس عشان ننتج غذائنا. بالنسبة للمي، إحنا بحاجة لكميات ضخمة من المي عشان نسقي زراعتنا. تقريباً 70% من المي النقية إحنا نستعملها للزراعة. فتخيلوا كل المي اللي نحتاجها بس عشان ننتج أكل بالآخر رح ينكب. تقريباً عم نضيع 250 تريليون لتر مي، ما يقارب 100 مليون بركة سباحة أولمبية بس من الأكل اللي عم بصفي ينكب. أسمدة، عم نعتمد أكتر وأكتر على الأسمدة كل يوم عشان ننتج ونزرع طعامنا. الأسمدة اللي عم بتلوث أرضنا والمحيطات وبرضه عم بتشكل خطر على صحة الإنسان. طاقة، إحنا بحاجة لكميات هائلة من الطاقة عشان ننتج وننقل طعامنا. برضه البعد الإنساني، التعب والجهد العملي اللي بنحط عشان نزرع. فعشان هيك هدر الطعام هو مش بس كب الأكل، بس هو برضه هدر كل الموارد اللي انحطت عشان ننتج هذا الأكل. عشان ننحط بالصورة الأكبر، خلينا ناخذ مثال الهامبرجر. وجبة بسيطة زي هاي بتورجينا كمية الموارد والمي اللي نستعملها عشان ننتج همبرجر بسيط. لشقفتين خبزة إحنا بحاجة لتقريباً 83 لتر مي. لشقفة خسة 0.7 لتر. شقفتين بندورة 4 لتر. شقفتين جبنة 150 لتر. وشقفة لحمة 200 جرام تقريباً 3000 لتر مي بحاجة له من
ولما بحكي هدول الأرقام بحكي من الزراعة لتربية المواشي للإنتاج إلى آخره. فهي بتعطينا صورة واضحة لكمية الموارد اللي عم نهدرها بس من إنه نهدر وجبة بسيطة زي هاي. وهي بس مثال على المي. لسه ما حكينا عن الموارد الثانية اللي انحطت عشان ننتج هاي الوجبة. فلما إحنا منكب هذا الهامبرجر، إحنا فعلا منكب المي، منكب الأرض، منكب الأسمدة والطاقة والجهد الإنساني. لما منفكر بتلوث الكوكب غالباً نتخيل قدامنا انبعاثات من صناعات ملوثة، سيارات، مصافي نفط. مش كتير نربط علاقة الطعام بالمناخ وتأثير الأكل اللي بناكله واللي منكبه على التغيير المناخي. مخلفات الطعام هي فعلاً ثالث أكبر مسبب لانبعاثات الغازات الدفيئة بعد أمريكا والصين، غير الانبعاثات الناتجة من الإنتاج والنقل. برضو الأكل اللي عم بنكب بمكبات النفايات عم بنتج غاز الميثان. غاز الميثان برضو عم ينتج من صناعات الماشية. الحرق اللي بنحرق مكبات النفايات برضو عم بتنتج انبعاثات. وبرضو الأسمدة لحالها عم بتلوث أرضنا من ناحية النيتروس أكسيد إلى آخره. فتخيلوا كل الغازات الدفيئة الناتجة وبالآخر بنتهي مطافها بمكبات النفايات. نحط برضه الصورة الأكبر لتأثير مخلفات الطعام على البيئة. طريقة إنتاجنا واستهلاكنا للأكل زي ما شفنا له تأثير كتير كبير على الأرض، التنوع البيولوجي والمناخ. إحنا عم نواجه كارثة مناخ. الانبعاثات والغازات الدفيئة عم تكتر. عدد السكان رح يزيد من تقريباً 7 مليار بال2020 ل 10 مليار بال2050. فكيف رح نطعمي كل اللي عايشين اليوم وأجيال المستقبل؟ في ضغط شديد على الموارد الطبيعية. بنفس الوقت في عنا كارثة مي، عنا فقدان التنوع البيولوجي، وعنا عم نخرب العالم الطبيعي بس عشان نفسح المجال لزراعاتنا. فعشان هيك بهاي الطريقة محاربة هدر الطعام هي من أفضل الطرق عشان نتعامل مع 3 أكبر تحديات عالمية الأرض عم بتواجهها بعصرنا الحديث. طيب حكينا عن هدر الطعام، ليش بيصير، وين بيصير، شو تأثيره على البيئة. هلأ بدي أعطيكم 9 طرق بسيطة كيف نقدر أي حدا فينا نحد من نفايات طعامنا. خططوا وجباتكم وقوائم احتياجاتكم عشان ما تصفوا شارين اللي ما له لازمة، تصفوا نسينه بالثلاجة وبالآخر ينكب. واستعملوا اللي موجود عندكم إياه أكثر ما يمكن قبل ما تروحوا تشتروا أشياء من السوق. عادة الخضرة والفواكه المشوهة أو البشعة هي بتنكب أول إشي أو أكتر إشي، كونهم ما بيلائموا معايير الجمال لصناعات الأكل. فمن خلال إنه نختار هدول الخضرة بالسوق عم نساهم إنه نقلل من الهدر تبعهم. خزنوا الأكل بشكل صحيح عشان تطولوا بعمر الأكل، وبرضو حطوه بشكل مرئي بالثلاجة عشان ما تنسوا شو موجود عندكم. التاريخ، كتير أكل بنكب بالبيوت والأسواق عشان تاريخ انتهاء الصلاحية اللي بنحط على منتجاتنا من قبل الصناعات. هذا التاريخ هو فعلياً توصية ومش دايماً حقيقة. عشان هيك بكتير من الأحوال نرمي أكل فعلاً صالح للأكل حتى بعد مرور التاريخ. وبرضه نقطة تانية، هذا التاريخ بنحط عشان يلائم درجة حرارة براد أدفى من البرادات الحديثة اللي إحنا بنستعملها حالياً. عشان هيك صلاحية الأكل بتضل مرات ضعف الوقت الفعلي اللي بنحط على المنتج. فهون مهم إنه نعتمد على حواس الشم، الذوق، زي ما كنا نسوي زمان لما نعرف إذا الأكل تمام أو لا.
نطبخ بكل الأجزاء. كتير أجزاء متعودين إنه نكبهم زي الأوراق والجذع، بس هو بالفعل نافعين إنه ناكلهم. نحاول نلاقي طرق جديدة جديدة مبدعة عشان نطبخ بالأجزاء اللي عادة تنكب. بواقي الطعام، حتى لو ضل شوية رز بالطنجرة أو شوية سلطة بالصحن، حاولوا إنه ما تكبوا، لأنه بالمدى الطويل هدول فعلا بشكلوا أكل كتير وممكن نسوي عليهم وجبة كاملة. برضه الفواكه مثلا اللي قربت تنضج، الموز اللي قرب يخرب نقدر نسوي منه خبز موز، أو الخبز اللي نشف نقدر نسوي منه طحين أو رشلة. خزنوا الأكل، يعني طولوا بعمر الأكل من خلال التخليل والتخمير. هاي طريقة كتير منيحة إنه نطول بعمر الأكل. نستعين بتكنولوجيا زي التعصير، التفريز، الخلط، عشان برضه نطول بعمر الإشي. آخر نقطة بحب أنهي فيها هو إنه بواقي الطعام اللي ما بنقدر نسوي فيها ولا إشي، بنقدر بالآخر نحولها لسماد عضوي عن طريق الكومبوست بطريقة كتير بسيطة بالحديقة الخارجية، أو باستعمال كومبوست عادي. هيك بكون أنهيت حديثي عن هدر الطعام، أكبر مشكلة بالعالم وأسخف مشكلة بالعالم. إذا بتحبوا تعرفوا أكثر عن طرق بسيطة كيف ممكن نقلل نفاياتنا بشكل عام، عندي مدونة Zero Waste Palestine، بتقدروا تدخلوا عليها تشوفوا. شكراً إلي. شكرا لك حقيقة، يعني نجلة، المحاضرة عن جد غنية والمعلومات يعني كثير كثير اوكي، بدي انا بس استبدل ابراهيم في هاي اللحظة. ابراهيم طبعا هو في بيروت، فاحنا عارفين انه بتصير دائما انقطاع كهرباء. ابراهيم انت معنا؟ أنا سامعكم، أنتم سامعيني؟ اوكي، لانه بقطع شوي. تفضل ابراهيم. طيب ان شاء الله يمشي الحال، يعني على وقت انا بلش يقطع الانترنت. سامي سمعني؟ لحظة، احنا سامعينك ابراهيم. سامي بامكانه يشغل الميكروفون. اوكي سامي، هاي. اوكي سامع. مرحبا سامي. اهلين. اوكي، سمعني منيح؟ طيب عظيم. سامي، نحن مبسوطين كثير بانضمامك اليوم للحلقة معنا. يعني صراحة ما بعرف من وين بدي بلش، ما شاء الله مسيرتك كثير طويلة وكثير غنية للواحد يحكي عنها. يعني بمختصر المفيد بفتكر أنت تعتبر من أشهر الأسماء بعالم المطاعم بلندن. أنت طبعا شاب من القدس، بلشت مسيرتك بالقدس وبالآخر انتهيت بلندن، وحاليا مقيم بإيطاليا. وبتجمع بين الطبخ وبين إدارة المطاعم وبين تأليف الكتب ونشرها. بفتكر إذا بدي أحكي عن جد عن مسيرتك هناخد الوقت كله، بس بدي أطلب إذا فيك تحكي عن 3 نقاط تحول بمسيرتك للقدس. هلا المطاف فيك بإيطاليا منك تعليمية عم تعلم الناس اوكي. يعني معلش لانه الصوت بيختفي طول الوقت. بشكل إذا مسيرتك المهنية
من سويتش ابدل على اوكي. حياتي المهنيه يعني كلها مطاعم وفي جزء كبير منها للي قاله عمر وللي قالته نجلة، والتنين يعني لهم يعني تركيبة بالمطاعم. في كتير أشياء مثلا شغلة الأكل بأوروبا مثلا أو بالعالم وبفلسطين كمان صارت شغلة زي موضة. كل واحد بيجي على باله وجبة بيطلع على المطعم وبيطلب عدة أشياء. أول شيء لأنه الأكل صار كتير رخيص، وثاني شيء لأنه هذا الاشي صار على الموضة ولازم نطلبه، مع انه يمكن ما بتحبوش. مثلا بتاخد سلطة انت مش حابب تاكلها، بس لانها هي على الموضة هلا، والناس اللي بتحكي معهم او اصحابك بيقولوا لك تطلبها وما بتحبها، فبتتركها على الطاولة بالاخر وبتنكب. هاي مشكلة. كمية الأكل اللي بتنكب من صناعة الأكل بالمطاعم وبالأوتيلات هائلة، لأنه مش بس إنه بكب الأكل لأنه الزبائن بياكلوهاش، بس لأنه لا بيستعملوا مثلا من الخسة بس جواتها 3 أوراق من القلب يعني، أو بيستعملوا بيشتروا فجل وبيقشروه وبيستعملوا بس يعني هيك زي جزء تقريبا 15-20% من الخضره. فهاي يعني مشكله كبيره. وفي يعني هلا صار بالسنين الاخيره يعني هون باوروبا مثلا توعيه على هيك اشياء، انه ليش لازم ينكب هاي الاشياء. ف طريقة استهلاك المطاعم تغيرت شوي. صاروا هلا زي ما نجلة صارت قالت بالأول بيستعملوا مثلا العروق والأوراق والقرمية وكل هاي الأشياء اللي عادة بالمطاعم بتنكب. صاروا أكثر كمان يعتنوا من وين جاي اللحوم مثلا، أي بدهم لحوم تكون مش من اماكن مثل البرازيل وارجنتين وهيك. فصاروا يدوروا على مزارعين يا محليين يا قراب عليهم، انه اول شيء بيقدروا يشوفوا اللحمه من وين جايه وشو البيئه اللي عايشه فيها البقرة أو الغنم أو يعني الحيوانات اللي بيستهلكوها بالمطاعم. بس العضوية هاي يعني جزء من اللي على الموضة، اللي بيجي بينزل وبيطلع. وبالمدة الأخيرة صار في شوية انقلاب يعني بشكل قليل، بس أنا شايف إنه هذا شيء منيح. إنه في كتير مطاعم هون بأوروبا مثلا عندها شقفة أرض وبتربي بتزرع ومحصول الأرض اللي عندهم بيستعملوها للمطاعم. وهذا إشي كتير منيح، لأنه أول شيء بياكلوا موسمي وبيعرفوا شو في عندهم، بدل ما يهدروا. مثلا عندك خس ل3 شهور بتستعمل الخاص بتخليه على لائحة الطعام ل3 أشهر وبتستعمله. بس بتحاول انك تكون مثلا شوية حدق معها، فبتحاول انك تغير الاشياء. زبائنك لما يجوا بعد 2-3 او اسبوع ما يزهقوا انه في نفس الاكلة صار لها 3 اشهر. هاي جزء واحد. والثاني انه فيش عندنا هاي التوعية. صارت هلا بس اسلوب حياة يعني بالمطاعم، بس ما فيش توعية انا بشتغل مع كثير شباب طباخين يعني،
وما عندهم التوعية هاي، فهم جايين من موقع إنه الحلو اللي بتروح على السوبر ماركت وبتشتريه هذا الموجود وهذا اللي لازم نستعمله. بس لا، في كمان الخضرة اللي بتروح يعني على الزبالة هدر لأنها شوية بشعة أو الكساية طلعت عوجة. فهاي صارت يعني أشياء تتغير، وهذا يعني شيء كتير منيح. بس تغيير المناخ وتعليم الشباب أو لازم يعني تبدأ من البيت أول شيء، بس إنه تبدأ من إيه، من وين أجت هاي الخضار والحبوب واللحوم، وقديش يعني التأثير سلبي علينا. مش يعني الناس إلها هوس هلا بالدجاج مثلا، وبتاكل كميات كبيرة عندنا بفلسطين، وهذا إشي ما حدا بيسأل من وين الدجاج هذا بيجي، وكله يعني من مزارع. لما تدخل على المدرسة أنا عرفت معلش يعني بس عملها، لأنه بتدخل عليها الدجاج ما يلوش يعني حياة، ما حاشرينه بقفوص وبياكل كيماويات وإبر وهيك. فالناس بتسألش هاي الأسئلة. عندنا بالماضي كانوا في مزارع وتروح تشتري ويذبحوا لك إياها، وبعدين في الناس كانت تتربي دجاج. بس هلا عشان الحياة صارت سريعة الناس والأكل صار رخيص، الناس صارت تستهلك أكتر، ومواردها مش طبيعية. يعني تنزل على السوق تشتري بدل دجاجة بلدية كويسة بتعمل منها 3 طبخات 5 دجاجات، وهذا هدر أول شيء، وبعدين مضر. طيب سامي، أيوة. سامي سمعني؟ أنا سوري شلت الفيديو لأنه الإنترنت، بس بدي أسألك شو يعني أنت كصاحب مطعم شو الخطوات اللي بتاخذها وكطاهي بتاخذوها كمان تقللوا من هالهدر اللي حكيت عنه نجا ولا قلت أنت كمان وحكيت عنه، وشو التوجهات اللي عم تلاحظها المطاعم؟ مثلا يعني اللي ذكرته هلا انه احنا هلا اجرنا ارض وبنزرع فيها، والطباخين اللي عندنا بيطلعوا على الارض وبيساعدوا بالزراعه وبالقطف، وفي اتصال مع الارض والشباب. وفي بصير زي كأنه نوع من التوعية من ليش الاشياء بتحصل هيك. اذا بتحط مثلا عليها كيماويات اكيد بتحفظها لمده اطول، بس اذا صارت عضويه وموسميه وبتستعملها لمده اقصر بس طعمتها بتكون احسن اول شيء. بس العلاقه كمان معنا احنا يعني علاقتنا بالارض وبالزراعه من ايه، من وين بتجي الاشياء. ومش ضروري تكون البندوره يعني شكلها هيك حلو وسكسي، لازم تكون بندوره إلها طعمه اول شيء، وبعدين انت عارف شو محطوط فيها. هاي اول شيء. وثاني شيء نقلل من اللحوم. يعني في طلب كثير على اللحوم، بس بتقدر احنا يعني اكلنا الفلسطيني مثلا كله بذور ونباتات وقطنيات وهيك اشياء. احنا تربينا يعني على المحاشي وهيك اشياء. فاللحوم كانت كثير قليله. انا بتذكر يعني انا ربيت بالقدس بالبلد القديمه، ما كان في لحوم، كان في لحوم مثلجه تيجي من برا وتنباع مثلجه ويقصوا لك اياها على المقص وهي لساتها مثلجه. كان في دجاج وهيك، بس هذا كله اشياء مستورده. حياتنا بناكل الاشياء القديمه، مثلا الاطباق القديمه مثل المجدره وهيك، بس كله كل المواد مستورده من برا. او فهذا يعني في لازم تكون التوعيه من البيت اول كمان وبالمدارس ليش هيك الاشياء بتصير اول شيء. وبعدين
الاسماك اللي بنستعملها لازم تكون اول شيء صيدها بالطريقه الصحيحه، مش بالجرافات هاي اللي بدخلوها على البحر وبتجرف كل شيء والمراجين وكل شيء. وبعدين نحاول نستعمل كل الاجزاء اللي ما بتستعمل، مثلا الذنب والحزكه والراس وهيك تبع السمكه بيستعملوها هلا، لانه فيها لسه جزء بتقدر تاكله. بس الناس تعلمت انه بتاخذ الفيليه من الفريزر او من الثلاجه وبتستعمله، بس من وين اجى هذا الفيليه يعني؟ فهاي جزء كبير. والموضه يعني فيها كثير اشياء سلبيه. يعني نجله مثلا حكت انه مشكله الافوكادو مثلا والكينوا هاي بتشكل اول شيء لانها طلعت هلا موضه بالعالم، غيرت البيئه ببورتوريكو والمكسيك، انه هلا يعني بقصوا الشجر وبزرعوا افوكادو وبزرعوا كينوا، وهذا يعني سيء كثير للبيئه لهم. فانه حابب انا يعني انه الناس ما تجري حوالي او ورا الموضه وايش اللي بيطلع وايش لازم ناكل. وفي هذه يعني السوشيال ميديا لها يعني سلبياتها كمان، لانه الناس بتمشي ورا ايش بيقولوا لك تاكل، ايش بيقولوا لك مثلا كيف تاكل. أنا بقول لك ذكرك أسلوب معين بالطبخ، كيف هالأسلوب اللي عنه؟ ما سمعت السؤال. هل هو عن ابتكاراتك بمجال الأكل؟ ايه، انه نرجع لورا شويه، وبعدين زي ما قلت انه نقلل من اللحوم، نقلل من الاسماك، ناكل اكثر اشياء مفيده لنا. دخلنا الرز على المطبخ الفلسطيني، وقبل الرز كان في اشياء صحيه اكثر لنا ونرجعها زي البرغل والحنطه والاشياء اللي كانت موجوده ولساتها موجوده بالبيئه، بس صارت مش على الموضة أول إشي. وتاني إشي إنه الطلب على الرز أكتر، يعني بتروح على مطاعم ما بتطلب رز بيجيبوا لك رز. ونفس الإشي بالبطاطا. وبعدين في يعني إشي سيء أنا بشوفه، مع إنه بفلسطين بتطلب مثلا كباب وبيجيبوا لك 20 سلطة يعني مع الأكل. فهذا إهدار كتير. الناس بتاكلش كل هالسلطات، وبعدين السلطه هاي اللي ما بياكلوها ما بتروح على يعني ما بيستعملوها كمان مره، فبتروح للزباله بيهدروها. وكميات اللحمه يعني اللي بياكلوها احنا يعني صرنا زي وحوش، ناكل لحمه بكميات هائله، وهذا يعني شيء مش منيح لنا. فالرجوع للنباتات للتلقيط وكل الاشياء اللي كانت موجوده بالماضي نحاول نرجع شويه منها، وهاي اللي انا يعني بحاول اعمله هلا. حأسألك سؤال أخير قبل ما نفتح الباب للأسئلة. فيك تحكينا عن كتابك فلسطين، عن آخر عملته يلي أخذ ضجة؟ فلسطين كان كتاب أنا حابب أعمله من كم سنة، المشكلة بأكلنا يعني إنه كتير محدد، يعني ما بتقدر تغير فيه. وأنا كنت حابب أطلع بشيء يعني اللي يجذب أول شيء ناس ما بتعرف المطبخ الفلسطيني، وما تقعد 3 أيام تحشي ورق عنب وكوسة. فسهلنا لهم الوصفات عشان يقدروا يعملوها. أول شيء كنا إحنا هلا حياتنا يعني كتير سريعة، وما عندنا الوقت الكافي هلا عشان الكورونا. في كثير وقت، بس في معظم الناس بتشتغل وما عندها وقت
تقعد مع الجيران وهيك يعملوا ورق لسان وهيك. ف طبخاتنا يعني كلها من البيئة الفلسطينية وكل التوابل وهيك، بس من نظرة جديدة يعني. وأنا حبيت كمان إنه في كتير هلا شباب فلسطينية بيتصلوا فيي وإنه متشجعين من هالشيء، لأنه بيعرفوا كل الأكلات. بس أنا هلا جيت من منطقة تانية للأكلة، فحبوها لأنه أول شيء بيستسهلوها ومفيدة وبيعرفوا يعملوها وإتس كول يعني. وطلع بشهر 3 والحمد لله يعني ماشي حاله. يعني هاي الكتاب في شيء وصفة معينة بتشاركها مع في كتير اشياء، بس مثلا الارنبيط بنعمل عجه او بنسميها كمان المشاط. انا بستعمل العروق كمان والوراق وهيك بالوصفه. هذا شيء مهم. هو انا بحب هاي الوصفه لانه امي كانت تعملها وكانت تحط لنا اياها بخبزه وناخذها على المدرسه للعصريه. طيب سامي، يعني شكرا كثير. بدنا كذا جلسه معك نغطي مواضيع. العفو. نفتح المجال اوكي ابراهيم، فيك تسالني عن الانترنت. ابراهيم عشان الاتصال تبعك شوي ضعيف، فبدي انا هلا ابلش بالاسئله ان شاء الله انه يتحسن الانترنت عندك وكمان فيك تسال. اولا شكرا كثير. ابلش من الاخر. سامي شكرا على كل هاي المعلومات الغنيه. انا من الناس اللي بعشق المشاط، واحنا لا نزال نحافظ على هاي الامور. وبالفعل مثل ما سامي حكى، لو إن بدنا نيجي للأكل اللي أمياتنا أجدادكم أمياتكم وأهاليكم كانوا يأكلوا، بالفعل راح يوصل لدرجة النباتي للفيجان، اللي حتى أحيانا يكون خالي من أي منتوج حيواني. يعني فتة العدس أكثر من هيك فيجان ما بنلاقي. بس بدي يارا اهلا وسهلا فيك تنزلي اليوتيوب تبعنا وتفرجيهم لاهلك. انا ماما عمرها 85 سنه وعايشه نباتيه لانها طول عمرها عاشت هيك، يعني هي ما بتعرف شو النباتي واللي غير نباتي، لكنها انسانه كثير صحيه. اوكي، انا جمعت الاسئله اللي تم سؤالهم في الشات، فبدي أبلش من عند، لأنه عمر كانت أول محاضرة له. ببدأ مع عمر بطرح عليه الأسئلة. طبعا بديش أخذ كتير عشان أعطي المشتركين كمان مجال، فبدي أحاول قدر الإمكان أجمع كذا سؤال في سؤال واحد بعد إذنكم. كان في سؤال عمر بس أنت وضحته نوعا ما الفرق بين الموز الزراعي والموز البري. اوكي. وفي كمان سؤال من هدى محيسن سألت شو الفائدة من الزراعة البرية. سؤال مربوط فيه عفوا عمر، ممكن لو احنا رجعنا للنباتات البرية، هل راح تكفي لاستهلاكنا احنا كمجتمعات؟ هاي 3 أسئلة في سؤال. تفضل عمر. أكيد شكرا لكم. باختصار شديد الفكرة هي ما في عودة لما قبل الزراعة. أكيد يعني احنا عايشين في عصر الزراعة قاعدة حياتنا، ولكن في حاجة كبيرة لإعادة بريتها، يعني بمعنى إنه نرجع جزء إذا مش كل التنوع اللي كان موجود على النظام الزراعي. فجزء من المشكلة هي إنه إحنا بنعزل الأصناف اللي مهتمين فيها عن الأصناف الثانية، ولكن المزرعة أو الحديقة هي جزء من الطبيعة،
هي جزء من الطبيعة. فإحنا بحاجة لإعادة برية هاي. هلأ لحسن الحظ إحنا فلسطينياً في عندنا نباتات برية كتير بناكلها وما زالت موجودة، بس عم تنقرض شوي شوي من القاموس المجتمعي تبعنا لعدة أسباب. يعني في ناس عم بتركوا هاي الأشياء، جزء منها بدها تجميع، جزء منها تحولت يعني لزراعة. يعني الزعتر الصنف الأصلي اللي هو أوريغانوم سرياكم، هذا الصنف بيتم زراعته بكميات هائلة عشان نقدر نوظفه. هلأ هو السؤال برأيي مش هل ممكن نعيد برية الزراعة، هو السؤال أكثر متى رح ننجبر نعيد برية الزراعة، لأنه تغير المناخ رح يجبرنا، رح يفرض علينا إنه نعيد برية الزراعة. لأنه إحنا بكل صنف مثلا زي القمح، عمليا هلأ بفلسطين موطن القمح يعني إحنا أهدينا القمح لكل العالم من فلسطين، ولكن بنزرع صنف أو صنفين فقط. هلأ إذا لا سمح الله ضرب واحد من الأصناف هاي ما في بديل. بينما زمان، ومش كتير زمان، كان في صنف بكل قرية. فهون في حاجة إنه نعيد التنوع الحيوي الموجود. سؤال الموز والبري والزراعي، عمليا الفرق بينهم إنه الزراعي بحاجة للإنسان، البري مش بحاجة للإنسان. في حاجة هون إنه نحاول ندمجهم مع بعض وندخل تنوع أكثر على المطبخ تبعنا. أنا لما بذكر هذا الموضوع للطلاب في الجامعة أحياناً، وهذا يعني شيء مؤسف ومؤلم لإلي، إنه بعض الطلاب بيستحوا ويحكوا أمام الصف إنهم بوكلوا بعض الأشياء الطبخات، لأنه لا يعتبر هيك حديث وجديد. يعني صحيح الجيل الجديد ما يعني ما لو تيجي تسألهم شو اللوف والزعمطوط وما شابه ذلك يمكن يصفن فيك ويحكي يضحك على المسميات هاي. يا راحت عليهم، بس إن شاء الله إنهم يتعرفوا عليها بالمستقبل. في عندي سؤال أستاذ عمر من غزة. محمد سأل، حابب محمد يعرف عن أمثلة عن النباتات البرية اللي في غزة. وهنا بندخل على موضوع الإحراث. الأستاذ عيسى خليلية سأل نفس السؤال اللي كان في بالي. كفلاحين إحنا طول عمرنا بنفكر إنه إذا حرسنا الأرض بيكون مثلا منتوج الزيتون أعلى. فهنا بيجي سؤال الأستاذ عيسى، إنه هل أنت تنصح بالحراث أم لا في الأراضي المزروعة بالزيتون؟ نفس السؤال أنا كنت بدي أسألك إياه. السؤال الأول من الأخ من غزة. هلا أنا ما عندي فكرة صراحة، وبحب إذا بتحب تشاركنا بالشغل. احنا مجموعة تشاركية مش شخص واحد. إذا بتشوفوا الكتاب بيكون في عدة أسماء هناك، فبنحب كتير. وحصلنا على المعلومات عن طريق المقابلات مع الناس فوق سن ال 75 و 80، يعني عملياً عشان نحاول نوصل لأكثر معلومات. فبنحب نشارك معك بهذا المشروع. عم نشتغل على كتاب جديد فيه 50 نبتة بدل 25 في أول دليل، وكمان نفس الشيء مصدر حر free and open source بدنا ننشره بشكل مجاني على الإنترنت. هلا بالنسبه للإحراث هو موضوع طويل، بس باختصار شديد في مجال وفي ناس عم بيعملوا على انتاج الزيتون بدون إحراث في ايطاليا، في اسبانيا، في فلسطين، في لبنان. هو جزء من ما يسمى regenerative agriculture movement، اللي هي بتحاول تمشي ما بعد sustainable agriculture، انه تعيد بناء التربه
فهون في محاولة عدم الإحراث. البديل طبعاً إنه قص النباتات البرية اللي بتطلع بدل إحراثها. القص أفضل كثير. ففي عندنا دراسة هلأ عم نشتغل عليها بتثبت إنه أفضل للنبات، أفضل للإنتاجية. دراسة جداً كبيرة في إسبانيا أثبتت إنه الإنتاج متساوي على مدار سنين عديدة، مزارع عديدة. دراسة طلعت قبل سنتين، فنتأمل نثبت ذلك كمان بفلسطين. في كبار السن أحياناً بيحكوا لنا بالمقابلات إنه إذا في أرض بور يعني مش محروثة مش هذا، الزيت بيكون ممتاز فيها، وهذا كمان إثبات لذلك. في عندي سؤال من ديالا. Ich glaube, wir müssen für Diala das Mikro freischalten. Diala ist Seed. Kannst du sagen? Danke. Diala, بإمكانك تطرحي سؤالك لو سمحتي؟ أكيد. مرحبا، سمعيني؟ مرحبتين. سمعينك. تمام. أوكي، أنا بدرس في جامعة في بريطانيا، عم بدرس Sustainable Energy و Entrepreneurship. في واحد من البروجكتس اللي هلأ بنشتغل عليه هو عن الفود ويست. الفكرة إنه بدنا نلاقي زي حل لهاي المشكلة، وطبعا إحنا مقسمين لجروبس في خلال الجامعة وعم نشتغل على حلول الفود ويست كيف بدنا نقلل منه. فأنا كثير انبسطت في كل الحديث. شكرا لكل حدا حكى اليوم، لعمر وسامي ونجلة. بالأخص بدي أحكي عن موضوع الفود ويست اللي نجلة أشارت له. عم نعمل تجربة حاليا، وأنا عم بشوف إنه التجربة عم بتكون كويسة وممكن أنها تخلي توعي الناس بفكرة الفود ويست، فحبيت أقترحها. ممكن كل حدا يجرب هلأ في بيته، يبدأ يعمل هاي التجربة، وهو رح يكتشف قديش عم بيعمل هدر للطعام يعني ببيته، كل حدا في بيته. فالفكرة إنه اعملوا يعني زي سطل زبالة صغير، بس بتحطوا فيه مثلا الأكل اللي بينكب. ما بنحط فيه مثلا قشر الموز، أو بنحط فيه حبة بذرة الأفوكادو أو غيرها، بس حطوا فيه مثلا إذا زاد سلطة بنكب هناك، مثلا زاد شيء من الطبيخ أو عملته. يعني أنا صار معي موقف وأنا كنت أفكر إن أنا يعني بكبش أكل من مرة، وبس أول ما عملت سطل الزبالة هذا بس عشان التجربة انصدمت. يعني اكتشفت إنه لا، في أشياء أنا بكبها وما بفكر فيها. فهاي يعني هاي تجربة بتكون كتير حلوة إذا الناس بتجرب تعملها في بيتها، وبتصير تعرف إنه إشي بالعادة بتكب من الأكل اللي بتعمله، ويجربوا كيف إنهم يقللوا. وواحد من الأشياء النقاط المهمة اللي هي الميل بلانينج، إن نخطط إيش بدنا ناكل خلال الأسبوع، خلال اليوم، عشان نعرف إيش نشتري. هاي واحدة من أهم الأشياء. ودائما قبل ما الواحد يروح يشتري يفتح الثلاجة ويشوف إيش موجود جواتها، ويقول أوكي أنا بقدر أعمل هاي الطبخة وهاي الطبخة، أنا بحاجة لهذا الإشي وهذا الإشي مثلا أشتريه عشان نستخدم إيش موجود عندنا. وهاي مشكلة حقيقية على الآخر، إنه لازم الواحد عن جد يأخذها بحجمها، إنه هي مش إشي كتير، مش إشي بسيط. وفقط هذا هو. شكرا للجميع. شكرا كتير. في عندي بدي نجلة، تفضلي. بس بحب أضيف إنه شغلة إنه نقيس الأكل اللي عم بنكب، الميجرينج بالبيوت والمطاعم، هي من أكتر الطرق الفعالة إنه نحد من نفايات الطعام. فهذا الإشي بيسووه بمطاعم كثير هلأ اللي بدهم يقللوا من نفاياتهم، إنه عندهم ميزان بس عم بيقيس الأكل اللي عم بنكب، وبرضه في تكنولوجيا عم بتشوف إنه measurement إيش أكتر إيش بنكب عشان نحد منه. وبرضه من ناحية إنه شغلة بسيطة إنه نصغر الصحون. نصغر الصحون بتخلينا إنه نحط وجبات أقل، وبالتالي عم نهدر أقل. فأشياء بسيطة كتير ممكن نسويها بحياتنا. وبما إنك نجلة
أعطيتي هذه المعلومة. في عندي كم سؤال. أنت حكيتي عن الأسمدة اللي بيتم استهلاكها لزيادة المنتوج الزراعي. كان في سؤال، هل كان قصدك الأسمدة الكيماوية ولا العضوية؟ قصدي الأسمدة التنين، الكيماوية التنتين. والعضوية. أوكي. هلا في كمان سؤال كان أتوقع من الأستاذ عيسى، سأل عن كميات الغذاء اللي بيتم إتلافه في البحار وغيره على السيطرة بقصد السيطرة على الأسعار. مثلا بنعرف إنه أحيانا إذا تم صيد عدد أكبر من المطلوب من التونة مثلا من البحار، وهم ما بدهم إنه يتم خسارة فيها، يضل السعر مستقر، فبيقوموا بإرجاعها رغم إنها هي بتكون صارت حيوانات ميتة. عندك أي معلومة عن هذا الموضوع؟ تزودينا في معلومات؟ بعرفش كتير بنسبة السوق الأكل البحري، بس بعرف إنه هي مشكلة كتير كبيرة بسوق الطلب السبلاي وديماند. كتير من الفلاحين عم بنتجوا أكل عشان يودوها لسوبر ماركتات مثلا، وبلحظة واحدة ممكن أي سوبر ماركت أو محل أكل يحكي إنه ما بده هاي الطلبية، فبصفي الفلاح ضايل مع كميات هائلة من الإنتاج مش عارف وين يروح فيها. في فراغ أو فجوة بالسوق، وبصفي إنه لازم يكبها. ف هو فعلا إنه مراحل الإنتاج عم بيصير في كميات هائلة للإهدار بسبب dysfunction بالسوق. اوكي. في كمان سؤال موجه كمان لنجلة، لكن بإمكان سامي وعمر يعني يزودونا بالمعلومات كمان. من هدى محيسن، شو ممكن أو في فكرة للابتكار في الغذاء عشان نحل مشكلة المجاعة؟ مثلا نجلة حكت إنه وكمان ديالا من لندن حكوا إنه في مثلا إنه الواحد يعمل الميجرينج و بس بشكل عام شو في فكرة يعني نبتكر فيها غذاء عشان نحارب المجاعة؟ هو سؤال عام شوية. في هلا يعني بالمطاعم صار في اول شيء قصه الميزان بس كمان انه البواقي والهدر هذا اللي بيعملوه صاروا هلا يقسموه لاجزاء معينه، مثلا خضار، لحوم، اسماك. فهاي الاشياء بتروح لمصانع وبتتحول لاشياء ثانيه غذائيه ومش غذائيه، يعني اكل للناس وكمان للحيوانات مثلا، وفي جزء منها بتحول لعلف وهيك اشياء ولز شو بيقولوا له للارض كمان. ففي منها بس مش كتير. هاي يعني اشياء صارت بس بالمده الاخيره تطلع بالمطاعم. نقلل من مثلا انا اشتغلت بمطعم بالقدس، يعني اشتغلت معهم انه استشاره وهيك، وطلعت على المنيو شيتهم كان عندهم 70 او 75 طبق على المنيو. وهذا اشي يعني اول اشي انا بتفاجئ منه، لانه في كتير هدر. الناس بتطلبش كل هالاكل اول اشي، وبعدين اذا بتطلب اشياء، اذا المنيو صغير اول شيء بتقدر في عندك امكانيه انك تتحكم بقديش بتشتري وقديش بتبيع وشو بتبيع. قديش مثلا المقلوبه بتبيع بالمطعم، وقديش مثلا الاشياء اللي ما بتبيع وبتغيرها. بس اذا عندك مثلا 70
طبق على المنيو ما عندك إمكانية إنك تتحكم باللي بيصير بيصير في كثير يعني أكل بيروح يعني هدر على الزبالة، لأنه إنك بدك ترضي الزبون لازم تختار طبق من كل محل بالعالم وتحطه على المنيو أول شيء. فهاي أشياء بنقدر نغيرها من المطاعم. وبعدين عندنا مثلا هلا بالشركه اللي فيها في كثير من الاكل بتجمع باخر الليل وبروح على ناس، يعني الناس بيجوا بياخذوه من عندنا بيعطوه لملاجئ وبيت مسنين وهيك اشياء. وهاي اشياء كثير منيحه، انه الاكل ما يروحش على الزباله بس يروح على الناس اللي محتاج تاكله. وبرضه تفضلي نجلة. بحب أضيف إنه ضروري نطلع على الصورة الأكبر، إنه يصير في تغيير بالنظام، بتصميم النظام اللي إحنا عايشين فيه هلأ. الأسواق والصناعات والمطاعم اللي عم بتحفز فكرة الإنتاج والاستهلاك الفائض، إنه دائما لازم يكون كل إشي ملان، المطاعم ملانة، ثلاجتنا ملانة، ونطلع من فكرة إنه في فواكه وخضرة مثالية. شكرا سامي، شكرا نجلة على المعلومات. نجوان عودي موجودة وطلبت إنها تسأل سؤال. أنا مش هلا نجوان تفضلي. شكرا كثير لكم لهاللقاء اللي كثير حلو والمفيد. يعني أنا وسهلا فيكي. من لما بلشت عم اسمع وكثير صراحة very impressive اللي عم بسمعه. وخلينا بس أعرفكم علي بالأول، أنا اسمي نجوان عودة وبشتغل مسؤولة عن تطوير القدرات في اتحاد الجمعيات التعاونية الزراعية بفلسطين. وصراحة يلي عم بسمعه هو كتير بلامس المزارعين بشكل كتير أساسي. إحنا بالاتحاد هو اتحاد لعدد من الجمعيات التعاونية الزراعية اللي هي جمعيات قائمة على مزارعين، سواء المزارعين اللي بيزرعوا الأرض ومهتمين بالثروة النباتية أو الثروة الحيوانية، أو اللي بيقوموا على التصنيع الغذائي والزراعي. وكتير معلومات انطرحت أنا لأول مرة صراحة عم بسمعها، خاصة ما يتعلق بموضوع عدم حراثة الأرض. يلي بدي أحكي إنه كل حدا من الناس اللي سمعناهم مشكورين. أنا كتير حابة إنه لو بنبقى على تواصل لحتى نشوف شو ممكن يكون في تعاون مشترك ما بيننا وبينكم لحتى نأثر على المزارعين الموجودين عنا باتجاه الأفضل، ولحتى نعمل تغيير وتغيير حقيقي. لأنه كمان إحنا عم نعمل مشاريع وندعم فيها المزارعين من خلال دونرز، عم نزودهم بمعدات وجرارات زراعية وأمور كتيرة. ما بدنا كمان إنه يكون هالمساهمات اللي إحنا بنظرنا ونظر الدونرز هي مساهمات لتعزيز صمودهم واستدامة العمل الزراعي. ما بدنا يكون إحنا إلنا تدخل سلبي على الزراعة بشكل عام والثروة النباتية والغطاء النباتي. فكتير بحب لو أحصل على الإيميل تبعتكم ونتبادل الكونتاكت ديتيلز ويكون في تواصل ما بيننا لاحقا، أو ممكن نلتقي فيس تو فيس للناس الموجودة حتى بفلسطين أو أوفر زوم للناس الخارج فلسطين. وكمان إذا كمان من خلال معهد جوتا يعني بيكون كتير منيح وبيكونوا كلكم مشكورين. هذا اللي أنا حبيت صراحة أحكيه. ما بدي أحكي شيء تقني لأنه أنا مش اختصاصي، أنا ماستر بزنس أدمنستريشن وعملي هو capacity development للكوبراتيفز مينلي هلأ بالاتحاد. فبدي أترك الجانب التقني والفني بما يخصكم، لكن بدي أحاول يكون في علاقة
أبنيها وجسر جديد أبنيه مع حضراتكم للاتحاد بما يفيد المزارعين بالدرجة الأولى وبالتالي الزراعة بفلسطين بشكل عام. شكرا. شكرا لك نجوان وشرفتينا طبعا. عمر ونجلة وسامي فيكم تتواصلي معاهم وتلاقوا الطريق. في عنا مداخلات كمان. أول واحد نضال عطلة، إذا معانا تفضل نضال. شكرا لطيفة، يعطيك العافية. العفو، أهلا وسهلا فيك. شكرا. اسمي نضال، أنا بشتغل مع مؤسسة هاينريش بل مكتب فلسطين والأردن. أول شيء بحب أشكر كل اللي حكوا اليوم، نجلة طبعا وأستاذ عمر وسامي، شكرا كثير. حبيت بس أكمل فكرة يعني انعكاس للحديث اللي كان، يعني موضوع المشكلة في الغذاء والإهدار اليوم في الطعام أو في غيره. بتخيل يعني واضح هذا الشيء زي ما حكت نجلة قبل شوي، أنه هذا جزء من المشكلة اللي بسبب النظام العالمي الحالي، نظام السوق العالمي، السوق المعولم يعني اللي عايشين احنا فيه، اللي هو دائما الانتاج بكثره والارباح دائما على حساب حق الناس وحق المزارعين المحليين. احنا مش بعاد عن هذا الواقع بفلسطين، يعني بامريكا اللاتينيه عم بيعانوا السكان الاصليين، بفلسطين المزارعين عم نفقد الزراعه من يعني اذا بنلاحظ على نسبه الانتاج الزراعي من الجي دي بي بفلسطين، يعني في تراجع بشكل، يعني صار في اختفاء شبه كامل يعني للزراعه. وهذا جزء من النظام العالمي، والنظام العالمي مش بس على الطعام، يعني انا برايي انه حتى كل شيء بنستهلكه وطريقه استهلاكنا. يعني احنا قبل فتره اطلقنا اصدار اسمه اطلس البلاستيك، وحكينا كيف انه المستهلك اصبح يعني مستحيل انه يسيطر على كميه البلاستيك، حتى لو كان مستهلك واعي وحذر انه يسيطر على كميه البلاستيك اللي بترمى علينا بشكل كبير. بفلسطين برضه بالزراعه، انه كيف المنتجات الاسرائيليه اللي بترمى والمنتجات اللي من خارج فلسطين بترمى على السوق الفلسطيني، بكون في استخدام كبير للكيماويات في الانتاج الزراعي. هاي إشكالية كبيرة، وعم تدفع مزارعينا أنه إما يشتغلوا في المستوطنات أو أنه يتركوا الزراعة بشكل كامل. فبتخيل أنا بالنسبة إلي أهم شيء أنه إحنا كفلسطينيين أول خطوة ممكن نسويها، أنه أول شيء طبعا العودة للأرض دائما، إذا في أرض متوفرة، مش كل الناس عندها أراضي متوفرة، بس برأيي أنه في مزارعين اليوم عم بيشتغلوا في منطق في مبدأ الزراعة البيئية، وشيء فعلا يعني شيء رائع اللي عم بيصير بفلسطين. وبتخيل ممكن نرجع هالعلاقة المباشرة مع مزارعينا، اللي ندعم هذا الإنتاج اللي هو بيكون بسيط لكن نظيف وصحي. فبتخيل هاي أول خطوة ممكن ناخذها. وبالنهاية بس بحب أقول لكم أنه يمكن في معنا اليوم لينا إسماعيل، هي واحدة من الباحثين، يعني هي ودكتورة منى دجاني عم بيشتغلوا معنا حاليا على إنهاء دليل الاستهلاك الأخلاقي بفلسطين. فبنتأمل أنه الشهر الجاي نطلقه، فبتمنى منكم جميعا أنه برضو ممكن تستخدموا هذا الدليل، خصوصا في موسم الهدايا الشهر الجاي، تشوفوا مين المستهلكين اللي بيشتغلوا بشكل بيئي واخلاقي بفلسطين، وكيف ممكن ندعمهم بشكل مباشر، ندعم اقتصاد محلي مدعم مجتمعيا بدل الاعتماد على الاستيراد وعلى المنتجات اللي بتيجي من الشركات الكبرى. وشكرا لكم جميعا. شكرا. يسلموا كثير نضال. وانا شفت اسمها لالينا. بنكون احنا جدا مشكورين اذا حطيتوا هون رابط او ايميل كيف احنا نقدر نتواصل معكم عشان نصل للمؤلف تبعكم. يعني بنكون جدا مشكورين، فيكم تكتبوا في الشات. يسعدهم. اوكي، هلا في كمان مداخله. احنا طبعا صارت الساعه بفلسطين تقريبا 9 إلا ثلث، لكن في عنا بعض المداخلات. محمد من لا قبلك يا محمد، متأسفة. عيسى الشتلي عنده مداخلة. تفضل عيسى. مساء الخير. مساء النور. سامعينك. أنا اسمي عيسى الشتلي، عضو مجلس إدارة في جمعية المهندسين الزراعيين العرب، وفي نفس الوقت أنا بكون رئيس مجلس إدارة الشركة الفلسطينية للزراعة العضوية، اللي هي أول شركة في فلسطين عندها الاعتماد الأوروبي للزراعة العضوية. عشان أكون واضح في مداخلتي، طبعا أنا سمعت المداخلة تبع الدكتور عمر، وهو حكى عن التنوع الحيوي والايكو سيستم، وكان حلو كثير كيف احنا بنقدر نستخدم غذائنا من الطبيعه
وكيف احنا نطور هذا المجال، وهذا شيء حلو كثير ورائع. الاخت نجلاء حكت عن كيف فتره صمود ولا الغذاء، وكيف احنا بنقدر نستخدم الغذاء بطرق جيده وعدم الهدر. والاستاذ سامي حكى عن النظام الاستهلاكي للاشخاص، وشو الطريقه او يعني هذا خلينا نقول النمط الاستهلاك لنا كيف نستخدمه. هاي كلها يعني شغلات حلوه كثير، وانا عجبني المداخلات كلها. بس احنا بدنا نحاول اخرى نطلع شو حوالينا المحيط وين احنا عايشين، نطلع على العولمه حاليا. عندنا نظام التجاره الحره، في عندنا عدد سكان المدن اللي هو عم بتزايد في اعداد كبيره. بنطلع على نظام البناء العشوائي الحاصل على مستوى فلسطين او على مستوى كثير دول في العالم. وهذا كل الثلاث مداخلات تقدموا فيها زملاء في مهددات كبيره تضغط وبتحارب جميع ما تقدمتوا فيه. انا بدي احكي على مستوى فلسطين. وين احنا في فلسطين في هذا المستوى؟ وين احنا في فلسطين من هذا من اللي تحدثتوا فيه حاليا؟ احنا رايحين نضلنا على مستوى اقتصاد زراعي تضامني وزراعه بيئيه والى اخره. علما انا يعني احد مناصرين الزراعه البيئيه والعضويه، وبنشتغل عليها بكثافه حاليا في فلسطين. فانا بدي اسال، يعني احنا لازم نفكر على مستوى اكبر، مستوى شمولي اكبر، نفكر على مستوى اقتصاد زراعي ممكن يحافظ على البيئه الفلسطينيه، ويحافظ على صحه الانسان، ويحافظ على استدامه الموارد الطبيعيه. فلسطين بلد صغيره في الاخر، والمساحه الزراعيه فيها صغيره، وفيها تنوع حيوي كبير. يعني الدكتور عمر لما حكى عن الايكو سيستم والتنوع الحيوي، يعني هو حكى جزء قليل، يعني هو واسع، نظام واسع الى اخره. فوين نروح احنا في الاخر؟ ما في جهود متكامله في فلسطين. وانا يعني صار لي 25 سنه في القطاع الزراعي، انا مهندس زراعي في الاخر، وبشتغل عده مؤسسات اشتغلت فيها كلها مؤسسات زراعيه، وطبعا اخرى نشيط في عده مؤسسات بيئيه في فلسطين. بس في الاخر انا اللي دائما بيزعجني في فلسطين انه ما احنا مش متوافقين على نظام اقتصادي زراعي بيئي. احنا بنحكي على حاليا في استثمارات زراعيه في فلسطين، بنحكي على مزارعين بدهم يعيشوا. وهل احنا الانماط المختلفه في فلسطين اللي بنمارسها بشكل يومي في الزراعه، هل هي راح تكون قادره على مسانده الاقتصاد الفلسطيني بشكل عام، ومسانده المزارع الفلسطيني انه يحصل على قوت يومه ويطور حاله؟ فهذا انا المداخله تبعته، ولازم هذا النقاش اظن لازم احنا نحكي بصوت عالي ونناقش بصوت عالي مع الجميع. وشكرا لكم على هالحلقه الحلوه. شكرا كثير، بيسعدنا هذه المداخله. للاسف الوقت ما عندنا كثير. بعد اذنكم قبل ما نحكي لكم باي باي، بدنا بس ناخذ مداخله من محمد من غزه. بامكانك انك محمد تسال سؤالك، وبنعتذر عن للبقيه لانه بصراحه الوقت داهمنا ومش راح نقدر. يعني كنا نتمنى ان نضلنا لبكره الصبح، بس الوضع الوقت والضيوف احنا اخذنا كثير من وقتهم، ومشكورين انه لساهم ضلوا معنا. فمحمد ابو شحله ممكن تسال سؤالك؟ مشكورة على تفضل. تحتك الخطة أستاذة لطيفة، بشكركم على اهلا وسهلا فيك، يسعدك. المحاضرات اللي بتختص بساعة خضراء أنا متابعها من البداية. موضوع الطعام كتير لفت انتباهي، وخصوصا موضوع الزراعة البيئية العضوية. احنا في قطاع غزة بنعاني كتير من موضوع الزراعة وموضوع تربية الدواجن، لأنه بيستخدموا المزارعين مواد كتير سلبية بتأثر على الصحة، ممنوعة دوليا. في بعض الممارسات الحكومية بتحاول تمنع، لكن بيقدروش يعني يسيطروا على الجميع.
في بعض المبادرات تمت انه يغيروا ثقافه المزارعين انهم عدم استخدامهم والتوجه نحو الزراعه العضويه البيئيه، لكن صعب انك تغير في مزارع يكون هدفه الربح. فلهيك انا بقترح انه لو يتم عمل محاضرات بشكل سلسله عن الزراعه البيئيه ليزيد الثقافه والتركيز على الخريجين الجداد او الشباب اللي يخترعوا مشاريع رياديه بخصوص الزراعه البيئيه، لانه ممكن كخريجين جداد او مشاريع رياديه تكون تنجح اكثر من نحاول نغير الزارعين القدامى. وعندنا خبرات مثل ما ذكر الاستاذ عمر مهندس زراعي، والاستاذ عيسى، الاستاذه نجوان، انه من التعاونات الزراعيه يمكن تجمعوا مع بعض وتكون في محاضرات انها مش فقط معرفه وتكون تثقيفيه، تكون ايضا كيف انه نحن نقدر ناسس مشروع ريادي بيختص في الزراعه العضويه والبيئيه. ومشكورين كثير. إن شاء الله. إحنا كانت يعني بالنسبة لمعهد جوتي رام الله كانت هاي الفكرة من زميلاتنا التنتين اللي سارة وأورتي، هم اللي عملوا هاي الفكرة. وبصراحة كانت يعني ردة الفعل كانت فوق المتوقع بالنسبة لنا. أولا كان حظنا جدا إنه ضيوفنا رائعين، وحظنا أكتر إنه اللي بيشاركوا طلعوا عندهم معلومات ودراية واهتمام في المواضيع، وهذا اللي أسعدنا. أنا بتمنى شخصيا إنه هذا الشيء يتابع هنا في فلسطين، ويعني كثير إحنا يعني بيبسطنا هذا الشيء. أنا راح أعطي قبل ما أعطي الكلمة لإبراهيم الكلمة النهائية لليوم. شكرا للجميع، كثير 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 كانت الحلقة والجلسة ممتعة. شكرا لك عمر على الوقت، على المعلومات. نجلاء كمان ألف شكر لك. سامي، المعلومات اللي انت شاركتنا فيها، نجاحك من القدس للندن، يعني زي ما بيحكوا ترفع لك القبعة. وشكرا شكرا لكم، مساءكم سعيد. شكرا لكل اللي اشتركوا على الأسئلة الرائعة. مرة بشكر سارة وأورتي من معهد جوتي على كل هذا الجهد اللي هم بذلوه، وهم اللي لقيوا الضيوف، وهم اللي نسقوا كل هاي الجلسات. وتصبحوا على خير. والكلمة لإبراهيم. تفضل إبراهيم. يعني إن شاء الله تكونوا عم تسمعوني. الإنترنت اليوم عندنا ما كثير ماشي حالة، بس كمان بدي جدد شكري للضيوف ولكل اللي انضموا لنا. بس شغلة هيدا الحديث حيكون مسجل، وبفتكر كان كثير غني الموضوع. سو إذا فيكم كمان تشاركوا الرابط مع أصدقائكم وأهلكم، لأن بفتكر هالمعلومات الجميع ممكن يهتم فيها. وبنشوفكم الجمعة الجاي حيكون عن المواد. شكرا، تصبحوا على ألف خير.